بشرفك دوسي على الدقمه، دوس على الدقمه. ايش خسران هسه؟ لا هي بفلوس ولا هي بفلوس. لك شنو يباع من الجيب؟ اهو. شلونك؟ شلون امورك؟ شلون ابوك؟ احوالك؟ اختك؟ اهلك؟ جدك؟ عمك؟ شلونهم؟ كلهم زينين. زينين؟ وانت صحتك؟ والله زين. احوالك؟ والله زين. لك اهلك؟ اجيب القران احلف لك انا زين. هسه اروح البيت اجيب لك القران لا، احلف لك لا، انا ما زين. يحتاج، والله انا زين. والله انا زين والله. لا عمي، وينك وينك؟ والله زين انا. الله يسلمك حبيبي، امك شلون، ابوك؟ حبيبي الحمد لله. ايه. وانت اهلك وينهم؟ انا شلون يعني أمورك؟ وين انا بالبيت. شلونهم هسه؟ زين ايه الحمد لله زين والله زين. كلش؟ كله زين. اجيب لك القران احلف لك، شو اسوي لك؟ هذا شو اسوي لك يعني؟ احس روحي خالتي مو زين، شلون هسه؟ يلا. عاد هسه خالتي شلون خالتي؟ قال عود مو صوتك، صوتي بيسال عليكم.